شايفين اخواتي، انا سألت حاليا على سعر هي. هي طبعا اخواتي بالسوق الالماني. طبعا شوفوا الجودة، جودة رائعة جدا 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 فوق ما تتصوروا حبايب. هي شناتي سفر، عرفت شلون؟ هي بتنحط على الظهر، ليكم اجملها وما اروعها. هي فقط اذا حابب تاخذ منها انت 1000 قطعة بتحسب لك اياها ب5 دولار فقط حبايب القلب. عرفت علي كيف؟ او بالاحرى عفوا حسبتها انا على اليورو، 5 يورو تعتبر تقريبا. ورجعنا حسبنا كمان هي كمان شنطة الاطفال، شايفينها اخواتي؟ اذا حابين تشتروا منها مثلا 1000 قطعة اخواتي، هي عبارة عن فقط 2 دولار ونص او تقريبا 3 تقريبا، يعني بين 2.5 وبين 3 دولار طلعت معي تقريبا على الانترنت حبايب القلب. فالبضاعة اخواتي رائعة جدا. هي القطعة يعني عم تنباع بألمانيا لا يقل لا يقل، يعني اضرب قطعة حبايب القلب، اضرب القطعة حق 12 يورو. يعني انا عم اشتري لاولادي صراحة، يعني اقل شنطة مو بهالجمالية ولا بهالجودة ولا بهالقصص هي، وجودة تبعيتها رائعة طبعا حبايب. فقط ب3 دولار اخواتي. This how much? Simple. هدول كمان اخواتي كلياتهم نفس السعر، كلياتهم عبارة عن 3 دولار فقط. يعني 1000 قطعة حبايب القلب ب3 دولار. يعني هي بتنباع معك اخواتي، انت اذا حابب تبيع وين ما بسطت، وين ما حطيت، وين ما بعت، تنباع معك اقل شيء، اقل شيء ب10 دولار. اذا حابب تبيعها على مثلا على موسم الشناتي وموسم الاطفال. عرفتوا كيف اخواتي؟ شايفين هي الشناتي كلياتها بسعر رائع جدا. And this here? This one? Yes. Yes. One of them is 1, 2, 3 simple. Yeah. It's How simple. much? الواحد واثنين والثلاثة هدول اخواتي مثلا عم بسأل على السعر انا حاليا. بكمان 3 يورو تقريبا حبايب القلب. انتبهتوا؟ This 20. 25. يعني كمان 23 سنت، 33 سنت تقريبا اخواتي هو ما عم تحكي. شايفين حبايب؟ يعني اسعار، وعلى فكرة جودة، جودة مرتبة. يعني انا شفتهم جودة رائعة جدا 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 حبايب القلب. شايفين ما شاء الله تبارك الرحمن. Yeah. This same. هدول ب2.5 اخواتي. 这全部 simple。 هدول كلياتهم بالسعر القطعة 2.5. This two? Simple, simple, Simple. simple. Like, yeah? 对。 Okay. وهدول كمان اخواتي ب2.5 كلياتهم، اي قطعة ب2.5 اخواتي، 2.5 دولار. And this piece here? This? Yeah. This problem. Okay. 2 دولار. 2 and 12. هي اخواتي ب2 دولار و12 سنت تقريبا، وهي كمان نفس الكلام. هدول يعني حبينا نعطيكم اسعار. 这个呢？这个也好。 وهي كمان نفس السعر كمان ب2 دولار و20 سنت تقريبا حبايب. And this here? This travel bag. Yeah. هاي اخواتي شنطة سفر فينا تمشيها على دواليب. طبعا حبايب 3 القلب. pieces, one seat. Yeah, I know. هاي حبايب القلب ب18 دولار. هاي بتيجي غالية شوي، 18 دولار او 18 يورو فينا نقول، عم تحسب هي على اليورو صراحة، بس تقريبا يعني اقل ب2 من اليورو، يعني شيء اذا دولار عفوا اقل اكثر ب2، يعني شيء 20 دولار تقريبا القطعة. هاي قطعة غالية شوي. And this here? Okay. How much? شايفين القطعة ما أجملها حبايب. هاي ب2.44 سنت كمان، مثل ما انتم شايفين اخواتي، 2.44 سنت. And this here? Yeah. 这个。 شايفين احلى اخواتي، ما شاء الله تبارك الرحمن. شنطة سفر كمان ب2.07 دولار كمان اخوي، يعني 2 دولار و7 سنت كمان حبايب. في منها 4 ألوان، وهذا اللون الثالث تمام، وهي الأسود. هدول اثنين نفس السعر، هاي بتوقف 2.18 سنت. حافظ ارقامهم كلها ما شاء الله. شايفين حبايب؟ And this here for kids. 这些， Yes. 这个吧，这个这个这些。 هاي هي وهي حبايب القلب. بالنسبة لهي وهي مثلا بحدود تقريبا 2 دولار و50 سنت، 2 يورو عفوا و50 سنت. عم تحسب على اليورو، عم كل شوي عم انسى حبايب. هدول كلياتهم نفس الكلام. شايفين حبايب القلب؟ 然后这个 يعني هن مستعدين اخواتي يصوروا معكم اللي بدكم اياه وبأي وقت. في عندكم هي كمان شنطة سفر، تمام. هاي كمان للي بحب ياخذها، في منها الوان طبعا، في منها هذا اللون، في منها هذا اللون. طبعا بالاخر انتو فيكم yes 2.25 يورو. هي ب 2.25 يورو اخواتي، يعني 2 يورو عفوا و25 سنت، بقصد 2 يورو 25 سنت، يعني بحدود تقريبا 3 دولار تقريبا. وهي الكبيرة، big size. هي this big. Big big small. Yeah, but like I see like Big size. Big size, price. Not here, but not No. here. Okay. السعر اللي في الحجم الكبير اخواتي ب 2.5 يورو تقريبا حبايبي، يعني فرق بسيط، يعني فرق سنتات اخواتي، مثل ما انتم شايفين اخواتي. في عندكم هون، هاي هون. 这个 have three size. This small. Yeah. Small. هاي صغيرة شوي، قطعتها صغيرة شوي. Small. هاي ب1 دولار و 67 سنت يورو، 1.67 سنت، 1 يورو و67 سنت حبايب القلب. شايفين؟ يعني هاي هي الأسعار الشناتي حاليا. أنا بالنسبة لي إخواتي باخذ 10% من المبيع. Mini bag. يعني هاي ال mini how much ال mini؟ 这个不是。 Yeah هدول اخواتي شايفين هدول بنحطوا مثل انا معي وحده منهم شايفينها، بس هدول طبعا جودة اعلى بكتير. حقهم دولار و26 سنت، دولار و26 سنت. هدول كلياتهم دولار و26 سنت. 这个是 cheap. هاي رخيصة شوي عم تقلي، هاي ارخص منهم. This cheap. Yeah, how much؟ هاي 90 سنت، 90 سنت اخواتي. هاي وهاي هدول كلياتهم اخواتي 90 سنت. للي بده مثلا 1000 قطعة، هدول طبعا ينباعوا ب10. انا اشتريتها للشنطة هاي اخواتي ب10 مدري ب15 يورو. عرفت شلون اخواتي؟ يعني 15 double سعر القطعة. عرفتوا علي كيف حبايب؟ يعني انت ربحان ربحان بشتى الوسائل اخواتي. And this here، this here. 这些基本上 وهدول اخواتي اللي بينحطوا على الخصر، شفتوا انتم بتشوفون كثير طبعا هدول بينحطوا على الخصر. راح اكشف لكم الاسعار كلها مشان ما حدا يضحك عليكم معلم. هي حقها 80 سنت يورو، بالنسبه لليورو 80 سنت، يعني اقل من 1 يورو حبايب. شو بدكم احلى من هيك؟ ليكم كل قطعه احلى من الثانيه حبايب، وجوده على فكره عاليه جدا ترى، يعني جوده ممتازه اخواتي. ها شايفين الجوده؟ جوده ممتازه جدا، يعني 90 سنت، yes، يعني اقل من 1 دولار. عرفتوا كيف حبايب؟ هي بالنسبه لسوق الشناتي، حبينا بس نستفسركم عن الاسعار. هي هدول ال new جداد، هدول الثلاثه حقهم يورو، الوحده بيورو. هدول الثلاثه لانه جديد، موديل جديد، حقهم يورو حبايب القلب. طبعا انا بس عم اكشف لكم على الاسعار مشان اللي بيحب يستفسر او يسال او يشتري. عرفتوا كيف اخواتي؟ هي من دون الشحن ومن دون الجمارك. عرفتوا حبايب؟ هي من دون الشحن ومن دون الجمارك مشان تنتبهوا. هدول yeah oh sorry. Yeah هاي اخواتي ب1 يورو و20 سنت، 1 يورو و20 سنت حبايب القلب. هدول الشناتي بينباعوا معكم على البسطات، بالمحلات، وين ما بدكم اخواتي بينباعوا معاكم. عرفنا اخواتي كله اسعار رخيصه مثل ما خبرتكم. انا باخذ 10%. عرفت شلون؟ يعني اشتريت ب1000 انا باخذ 100 يورو، اشتريت ب2000 انا باخذ 200 يورو اخواتي. اشتريت ب10,000 طبعا الوضع بيختلف، باخذ منكم ان شاء الله 5%. اذا اشتريت مثلا من 10,000 وفوق انا باخذ منكم 5% فقط. وهي ليك، وهي بالنسبة لهي شايفينها ما احلاها ما شاء الله تبارك الرحمن. ليك الجودة رائعة جدا. شايفين هيك السحاب، شايفين حبايب القلب، جودة ممتازة. How much؟ هاي 2 دولار و16، 2 يورو و16 سنت، 2 يورو 16 سنت. عم بعطيكم اخواتي مثل ما عم تخبرني بالضبط، لا عم ازود عليكم ولا راح زود عليكم باذن الله تعالى. طبعا اي شيء بتحبوه. جيس هاي اخواتي هيك، ها مثل ما خبرتنا 2 يورو و40 41 سنت. تمام حبايب، عندكم هاي هذا الموديل ب1 يورو و80 سنت. انا طبعا هلا جاي اخواتي عم اورجيكم بس البضاعة الموجودة، موجودة عند الصبية. عرفت شلون؟ ليك هدول اللي فوق، هاي اعطيناكم لمحة عن اسعار الشناتي.